الو الو، السلام عليكم. السلام ورحمة الله. لا لا، غلط خويا، اسمح لي، غلط. زبايلي انا فرنسا درتها بيا، زبايلي انا وحش امي ما زاد عليا، زبايلي انا وحش بالازرق زاد عليا، زبايلي انا وحش فرنسا زاد عليا. سكرت ما قالوني صليت دايفو، زبايلي انا موتي بالغله يا فوزيه. الو. الو. شكون؟ ما عنديش l'affichage. مساء الخير مدام، انا تاع محو الاميه. قلت لك ما عنديش l'affichage، شكون انت؟ تاع محو الامية. ما مدام. كي نعرفك، ما عنديش l'affichage. محو الامية مدام. la famille تاع فوزيه. مدام، انا تاع محو الاميه. علاه ترسل لي ولادها هذه فوزيه، هذه هذيك نقولها غومو. مدام، تي dépositi ال dossier تاعك. تاع عندها. السكنة راني في 14 عام اللي déposité. ماشي تاع السكنة مدام، باش تقراي. تاع l'auto، تاع الطاكسي، numéro تاع الطاكسي باش ندير طاكسي. تاع القراية مدام. ها؟ تاع القراية مدام. شه؟ تاع القراية. قاليش انا قرايه. يا مدام يا اخي. شوف لك باغي à gauche à droite، بغيت تدي تليفوني ولا هدر، ما تحسهاش في القراية. لا مدام، باش تقراي عندنا، باش توزي الباك. انا نقرا عندكم انتم؟ انا حياتي في ال كنت بكري تماك مع مديح، دروك انا نقرا معاكم، انا ancien milieu. الو. الو. ماذا؟ السلام عليكم. السلام ورحمة. وزير التربيه. نعم وزير. كيفك اختي؟ الحمد لله. قالوا لي انت fort في العربية. انا اطير في اللغة العربية. عربي لي. انت ستعرب لي. شنو نعرب لك؟ تعرب لي اكلناهم او اكلناهم عفوا. من اكلتم؟ اكلنا الشعب. يعطيك الصحة، 10 على 10 وزير التربية. فالشعب هو مفعول به. نيشان، ما الشعب هو مفعول به مجرور بكسرة. تقديره. درت له كروشبي. تقديره هم. نيشان، هم واخواتها. نعم يا مدام، الي قد جي عندنا المكتب تاعنا، راكي طولتي، راهم قراب les examens مدام. تاع المكتب تاع l'ANSEJ؟ مادام، المكتب تاعنا تاع محو الاميه، parce que راكي طولتي ولازم تجوزي الامتحانات. امتحان صعب. مادام، المهم دوكا انت تقدري تجي ولا ما تقدريش؟ oui، لا شوف انتوما تسحب لا téléphonique، صحاب لا ولا famille تاع فوزيه ولا الامية هذه كاع، انتوما وجهت تفاتموا تفالتوما، كيف هذه نجي عندك؟ انا قلت لك ما نطعنش، كراعي برا من اللي مات بالازرق مسكين، من اللي قتلت له بغمه ما ماتش. مادام، من فضلك وشنو ال niveau تاعك؟ كيفاه niveau زعما؟ ما فهمتش. المستوى تاعك الدراسي. كيفاه؟ ما فهمتش. ال niveau تاعك مادام، terminale، عندك terminale؟ terminale سعبيس، شنو نحكي لك ديك terminale سعبيس غمتنا. قولي لي. نعم. جبتي حاجة جديدة انت وزير التربيه؟ كان واحد قبلك عنده 20 عام، واحد عام مش عارف شحال قاعد، انت شو جبتي حاجة جديدة؟ نعم، اتيت بالجديد عكس على ابن بوزيد، لاني خلقت اربع فرص للبكالوريا، فمن لم يحصل على البكالوريا لهذا العام فهو بريك، واعطيت لهم المعدل والعتبه هي 7. 7 على 20 يربح. 7 على 10 تربح. اوه، سمحي لي، سمحي لي. تفضلي. سمحي لي دقيقة دقيقه. الو، واما واش ديروا راك فوتي الباك؟ ها 7 تديه، هي صح، هي ها راكي تفرجي في سميرة مشيت على الكاطو، صح صح، الله يحفظك اختي، انت وزيره التربية fort. انك فرحانا. بزاف. فرحانا. باي باي. الحمد لله. صاي ما تصرينيشو. سلام. باي باي. باي باي. مهم مدام، مهم je vais vous faire une faveur madame. قلت لك جلبان كيفاش دخل الشوفلات؟ انا بلازق الرحمن ما كانش يبغيه وانا ما بغيتش الشوفلات، انا اللي ما يبغيش بلازق الرحمن ما بغيهش. معليش مدام، ندير لك امتحان برك من التليفون هذا. قلت لك ما نتفرجش امتحان الشعب، لا بغيت ديري ديري شفيقه. مدام مدام، par exemple تعرفي l'alphabet؟ oui. هيا قولي. دز دايني A، دز دايني B، دز دايني C، Y Z huit. معليش، على بالي صعيب السؤال هذا، صح، نروحوا لحاجة واحدة اخرى. اسمك واسمك تيا. اسمي؟ اه كلمة. بين اخوة. ايه. فاتحة. فتيحه tout court، voilà. فاتحة كيف tout court هذه؟ وين جبتها tout court؟ يا مدام مدام، معليش، قولي لي اسمك كيفاه. فا. ايه. الفا الاولى. ايه. avec majuscule. صح، c'est bien. حداها minuscule. très bien madame. والتا. نعم. ستريبيستيس. هذه واعرة، زيدي. وحدها ال I. ايه. majuscule. ايه. وحدها الحاء. يا مدام ما adjectif qualificatif. مدام، ما كاش حرف français. وحدها ال X. ايه مدام. verbe sans arrêt. مدام، راكي قتلتي فيكتور هيغو مرة واحدة اخرى. نسكن في الحمري ماشي في تيريغو. مدام، راكي درتي crime la langue française madame. راه يستاهلوا les Français، قليل ما داروا فينا بكري. يا ديرهم crime وما داروا les crimes وحنا نبيعوا la crème، يا شاد ضحك انا. جانيتو يا مانينا، جانيتو يا هنديا، بورك انت سيدي وحش عمري، انا تاني عيط لي فليكسيلي ممكن عوري يا كافي دا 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 عيط لي تندمي. الو الو علي. حبيبي. عمري. وين راكي؟ راني في الدار. كدابه، راك معاك بي، راك حاسبني بهلولي، انت يا العقوني، راك حاسبني طرطوري مجرجري. راكي تعايري يا وجه الصفعي يا شعطوتي. انا وجه الصفعي خاصك اذا تضربني ولا نضربك بيافي. تضربيني ببيافي؟ عمري زعفتي؟ راني زعفانه. ما دير لي شنوفي، هذه poisson de جواني. poisson de جواني؟ ما تزعفي. عمري. وحبيبي باغي نقول لك حاجة. قولي. صح راني حشمانه. قولي عمري على بالي. يا ربي. قولي. يا ربي قولي نجي نخطبك طيب البغريري والملفاي وعمري. قولي. قولي مالومكي قولي العقوني. عمري فليكسيلي. عاودها. فليكسيلي. امك العوري تكون بالدوري. انت كافي تسوقرني من اليوم يسموك رجهتي ندبر واحد انوشي في السونترو فيلي. يا مدام انت حبيتي تقراي ولا ما حبيتيش تقراي؟ ماذا بيا؟ يا روحي المكتب تاعنا مدام. ها؟ parce que راكي والو français. لا لا عاود. روحي المكتب تاعنا مدام. لا ولا قاعد. مدام. شا عاود بغداد شا قلت؟ روحي المكتب تاعنا من فضلك. انا نرفد جلابتي وشالي نجي عندكم مكتب. راك حاسبني ما نحشمش؟ يا مدام ما قلناش العكس. توما واعرين تقول اكوش هذا واش خاصك؟ قول لي دروك شا خاصك قول لي. مدام انا حابين تقراي هذا ما كان. ما نقراش قولوا غير توما. شادنا بقرايه مساكين، la jeunesse راهي تقرا راه هربوا في البوطي، راه عندهم كلاب تاع دخان، والبلاد راهي حاكمه غير اللي ما يقراوش. شو يا لطيف؟ ايوا نقول لك راني عارف يقلك شكون انت الحبيب السي فوزيه. يا مدام. فوزيه هضري معايا وين راكي؟ طيبي، قالت طيبي كتابك الزين. ها كلتيهم غير بالدنجال. فوزيه قولي كان جاتو. انا في عمري 28 ans. الله يبارك. ايوا فوزيه رسلتك. نعم. فوزيه رسلتك؟ يا مدام ما كان حتى فوزيه انت اللي جيتي عندنا. كان جاتو. 28 مدام. الله يبارك. فوزيه كوجا قادين نديه موتي بالغله. راكي تشوفي كل يوم يعيط لي في التليفون. دبايلي انا فوزيه باغي تهبني، دبايلي انا جيبوا لها بنشني، دبايلي.